طبعا اسمعوا، قبل ما نبلش هذا الفيديو حاب اقول لكم يعني فيكم تنزلوا حاليا تحطوا سبسكرايب، عشان يعني معضل شيء حرفيا على ال 100 سبسكرايبر. فيعني انزل على السريع، هي ثانية او ثانيتين راح تاخذ من وقتك. انزل حط سبسكرايب، وطبعا مباشرة نفوت بالفيديو. طبعا رح يسألني ليش هيك وجهك كأنه كان فقع نوم، للأسف بسبب وقت متأخر فليك شكلي تعبان. بس هذا مش موضوعنا. طبعا اسمعوا، شفت فيديو حرفيا يعني ما كان اقول لكم صدمني، بس يعني شيء غريب حرفيا. اكيد بتعرفوا هذا الجروب اللي بقول لكم النسويه ومدري ايش، سترونج اندبندنت وومن ومدري ايش. بتعرفوا هذول النسويات اللي بضلوا يحكوا انه نحن ما لا نحتاج للرجل ومدري ايش. حاليا صارت يعني في درس او صار في مدرسه لتدريس هذا الشيء. ما بعرف لو هذا الشيء حقيقي. طبعا اسمه انا حغطي على الاسم الدولي، بس يعني يمكن تعرفوها من اللهجه. ما حاب اعمل فتن يعني بصراحه يعني، بس يعني حبيت افرجيكم بس هذا الفيديو لانه بصراحه حرفيا صدمني. يعني عم بيعلموا اللي عمره هيك تقريبا شي 18 19 اي ام سترونج اندبندنت وومن او ايش بحكي كيف بقولها. على السريع تعالوا خلينا نفرجيكم الفيديو. والله عن جد حرفيا يعني ضحكت عليه كل من الرجال قلبي. ايه؟ كل الرجال والله هتعنسوا. كل الرجال، احمد ومحمد وعلي ومصطفى وشريف ومحمود وعلاء كلهم اندال. كل الرجال ايه؟ لا مبين هاي عم بتدرس اكبر نسويه بالتاريخ، صدقوني. هيك عم يعني كيف بدي اقول لكم، عم تشرح من كل قلبها. انا بس بدي اعرف هدول الاثنين اللي واقفين ايش وضعكم يعني. يعني هيك اي اف كي ام بي سيس، يعني هيك بس واقفين ما عم بيساووا شيء. اطلعوا من القاع، اعملوا اي شيء. عم بقول لكم انذال يا انذال. انا بصراحه لو كنت مكانه وعم بيشتغل هنيك، والله كنت طلعت من القاعه مباشره بدون ما افكر، على السريع ديركت هيك على الباب مباشره. يعني خلص الخروج مستحيل تكون واقف هنيكي وقاعد بسحب بالسماعه هيك. او قلت لي يعني كم كلمه، بس طبعا يعني شيء 60 70 بنت ايش بدي اسوي هنيك. بس يعني المهم، ناس ما شايفين صارت تدرس يعني. وان شاء الله ما عرفتوها يعني للدوله. يعني ما بدنا نحكي عشان ما يصير فتن. طبعا هدول اللي موجودين هون ما بيمثلوا هذا الشعب. لو عرفتوا انتوا الدوله عشان بس احكي لكم، هدول ما بيمثلوا هاي الدوله او هذا الشعب. تمام؟ بس للمعلوميه عشان ما حد يجي يقول لي ايه انت بتعمل فتن مدري ايش. لا، صلوا على النبي. يا اخوان يعطيكم العافية. يا اخوان تبلت كثير، تخبطت كثير، طلعت ذقات دمي كلها، خليت الناس تقرفوني. يا اخوان خلاص، السوشيال ميديا خنقتني، طلعت مغرية كلها مشاهير وناس وطلعات مشاهير كلها. يعني انا كبرت حالي. اغاني جماعة. اسمع ما بتضحك عن هيك، بس لا اسمع والله عم بضحك عليه، اقسم بالله ما عم بضحك عليه. بس عم بطلع على التعليقات، واحد كاتب ركب ثواني الركبه تاعيته دمعت، الله اكبر. والثاني لا، والثاني كاتب له لا مش مؤلم ما عليك. اقسم بالله تعليقات الانستا مش طبيعيه. يا اخي ولد صغير، بس خلينا نكفي بس على التوضيح. انا ما عم بضحك على الولد، عم بضحك على التعليقات. نار وفرح وحب وكذا، تقولكم خبر ضروري ومؤلم. سامحونا على ايش سويته، اي شيء خام واي شيء يعني قلت منه. قررت اوقف السوشيال ميديا زي كاني بتعزل. خلاص انا برجع للحياة القديمة، تعيش طفولتي. انت اللي فاتح صفحة كل يوم سنوية انزل فيديو وانت عايش حياتك، قاعد وبتطلع بتساوي. انا من حقي اعيش طفولتي. اشتقت ارجع جوال القديم، خلص بدي ارجع لجواتي. انا نصايح امي وابوي جواد وقف سوشيال ميديا، هاي بتنفعك. يعني كبرت حالي، جواد الشبكة وكذا، ويعني الناس تقول لي ختيار، صرت ختيار. ايه والله وقفت السوشيال ميديا. مش عارف شو بدي اقول لكم. اخ والله اسمعوا، ما بعرف لو هو كلامه يعني صح او انه خاص هو يعتزل. بس امكاني اقول لك السوشيال ميديا، انا بصراحة يعني صار لي امكاني اقول لك سنتين عندي قناة طبعا اسمها يزن اكس بنزل فيها. هدول السنتين يعني ما قبلت كتير هجوم، يعني لانه ما في شيء يعني يستحق انه ناس تهجم عليه مثال او شيء انه يصير الجدل. بس اذا بدك تفوت سوشيال ميديا لازم ضروري تعرف انه بالبداية راح يكون في حاقدين، في اللي ناس راح تقول لك لا يعني اعتزل، في اللي راح هيك اي شيء بسيط يقول لك يعني يا اي شيء هيك. فهمت شلون يعني؟ يعني حاولوا يحطموك من الاخر. فيعني اذا انت حساس بزياده ما إلك السوشيال ميديا.
بس لو فينك على الاقليه تطنش التعليقات السلبيه، وهذا الشيء نوعا ما صعب اذا كانوا بشكل كبير، راح تتاثر يعني بشكل يعني ما تتوقعوا. يعني انا بامكاني اقول لكم، يعني انا ما عايش هذا الشيء، بس يعني بالنسبه لعمره، يعني ما بعرف عمره كم، 10 سنين، يعني ما اتوقع انه كان المفروض اصلا يفتح سوشيال ميديا لو هذا الشيء طبعا صح انه الناس عم طبعا. عبالي اشوف شو المحتوى تاعه على السريع، بس يعني ولا امتى ما في حد رؤياك الا تعال كحليها العيون ليلي ليلي بدك What is that? ليلي حب ويلي طفلي حالي حالي ساكن بالي بالي اسمع، اعتزل. انا بقول لك انا مع التعليقات، حتى لو كنت دمعت اعتزل. اعتزل. لا لا اسمع، والله بمزح معكم، بس يعني يا اخي انك تسوي محتوى منيح، يعني يكون حلو يفيد الناس، او انه هيك يكون رفاهية، يا انك ما تطلع ايش اللي قاعد عم ترقص، يعني خلي الراس لناس غير. يعني وكمان ليه عم ترقص وعم بتفرجينا المهم. Men say only fools. هلا اسمعوا، هذا الفيديو محلق عليه كتير، بس يعني حتى الفلتر ما عاد قدر الله اكبر. بس ثواني، ان شاء الله بس يكون اللي جنبه ابنه او اي شيء، يعني ان شاء الله بس ما يكون جوزه او هيك شيء، بس يعني من لم مسكة الايد يعني هاي فيها صص كبير، ما اتوقع لانه يعني جوزه بده يورثه، تمام. بس يعني الموضوع هو انه الفلتر نفسه ما قدر يكبر هاي العجوز. تخيلوا الفلتر قال ايش فيه لوين بدي وصلك، انت وصلت للحد الماكس. يعني جوزها يعني كبر بالعمر، بس هي ما اتوقع، مستحيل تكبر. يعني عمرها تقريبا شي 500 600 سنه، عوشك تموت. ايش عوشك تموت؟ خلاص يعني خلاص على الحف، يعني ان شاء الله بكره تموت. بدي عروس، بدي عروس. افهمهم، افهمهم يا زلمة، افهمهم. عم ما تفهمون، لا تفهمون، افهمهم، افهمهم عن ابو العيشة، ابوها العيشة. What خلص is that? ردوا علي. اما حياين عن ابوها الحياة ملينا يا رجل ملينا. اسمعوا، ما حكفي الفيديو، بس تعليق بسيط، ما ححكي لانه مبيع عليه ساعته كمان صغير. ممكن سؤال، ليش البنطلون حاطط له كهرباء؟ يعني ايش عم بتولد كهرباء يعني بالاماكن الغلط يعني، ولا ايش وضعك انت؟ وكمان ايش اللي زبطونا مره يا ايش هو، ايش بضاعة على السريع، خذ وتعال وجيب. بدك تتعب، بدك تشقى حتى تتجوز، بدك في مهر، في فلوس بدك تدفعها. اخ بس انا ما بعرف، لما نزلت هذا الفيديو، اسمعوا لما تنزلوا اي فيديو فكروا فيه على الاقليه مرتين، راح اقول لكم 30 مرتين بتكفي. انت لما تفكر فيه انا احب الشيطان، انا احب الشيطان، انا اكره الشيطان، انا احب الشيطان، انا احب الله. انت تحب الشيطان. انا بجد اتصدمت، انت تحب الله. دي جايزه هديه ذهب ليكي عشان انت اخترت ربنا، وطبعا كان جزاؤه اللي اختار الشيطان كان جزاؤه زي ما انتم شايفين. السؤال الجمهور اللي يختار الله يعمل لايك ويكسب لهم متابعه وشير كتير جدا ويصلي على النبي في التعليقات، واللي اختار انا احب الشيطان. انا بس تعرف ايش المغزى من هذا الفيديو، وممكن اعرف خالته المغزى من هذا الفيديو ايش. انا بس فهمت انه لايك واشتراك، وهذاك فجأة نزل، وهذيك ربح الذهب. يعني والله اسمعوا نجرب الحركة تاعي، تبارك جبنا اشتراكات ولايكات وحركات. لو بتحب الشيطان ما تعمل شيء، بس لو بتحب القرآن والله حط لايك واشتراك وفعل الجرس، وكمان تعليق، وانشر الفيديو على الواتساب. اسمعوا خلاص، هذا اللي هو الفيديو لليوم. عرفان يعني ما بنزل، بس يعني اليوم حاولنا نطول الفيديو على قد ما يمكن. ابعتوا لنا اي فيديو بدكم يعني اعمل ردة فعل عليه. ولك حاليا ما تنسوا اللايك والاشتراك، ولو بتحب الله لا خلاص اسمعوا، خلاص طنشوا. ما اتوقع الحركة تزبط، بس المهم حطوا لايك واشتراك عشان نقدر نوصل على اقلية 100 سبسكرايبر يعني خلال هدول كم يوم. حاليا ما تنسوا اللايك والاشتراك، حكيتها 600 مرة، انا ما بعرف ليش بحكي الكلام اكثر من مرة، بس كمان ما تنسوا اللايك والاشتراك. يلا، السلام عليكم.